مساء الخير ان شاء الله تكونوا بخير. بور لو دوزيام غاتو تاع العيد راح ندير دي كليمونتين ولا حبيبات مندرين بلا بات دامون افيك اون توش بيرسونيل سا فا ايتر جينيال. Dans un robot هنايا عندي 500 غرام تاع لا بودر داموند دونك لوز مرحي رقيق، راح نزيد له 400 غرام تاع سكر غلاس، نرحيهم بيان على دان روبو. اي فوالا سكو سا دون، يولي لنا فريمون كي شغل فارينه. اكوتي هنا تاني عندي ان سيرو ا 30، دونك عندي اون ميزور تاع الماء مع 2 كيلات تاع السكر، نخليهم يغليو نحسبوا لهم 30 مينوت ونطفيو عليهم ونخليوه يبرد. درت هنا كيما راكم تشوفوا شويه كولورون اورانج باسكو راح ندير غير المندرين، ونجي نطم بهذاك لو سيرو. اي فوالا سكو سا دون اون فوا كو طمنا كامل لا بات دامون. تشوفوا ما استعملتش كامل لا ميزور تاع السيرو. نديروها في بابي فيلم. هنا استعملت دو لا ميم مانيير بالكولورون فيغ باش نديرو الوريقات. دوك راح ندوزو لا جينواز. لا جينواز عندي هنايا 6 حبات بيض، راح نزيد لهم 180 غرام دو سكر كريستاليزي، نطلعوهم بالباتور. اي اون فوا كو لو ميلونج يطلع لنا بيان كيما راكم تشوفوا، نزيدو 240 غرام تاع لا فارين، نخلطوها هكذا غير بالعقل باش ما نكسروش لو ميلونج اللي طلعناه. Une fois que le mélange farine مع les œufs le sucre يتخلط بيان، نديروهم في ان مول ولا ان سيركل كما درت انا هنايا، ونطيبوهم في لو فور à 180 degrés. هنا pour la crème au beurre عندي 250 غرام تاع زبده راهي طريه، زدت لها 40 غرام دو سكر غلاس، نطلعوها بالباتور. تقدروا تستعملوا البيتخان. اي هنا عندي فنجان تاع الماء سخون، راح نعاون بها الزبده تاعي باش تطلع بلو رابيدمون. دركا نجيو نرابيو لهم لو زيت تاع 2 حبات قارص pour bien parfumer la crème تاعنا. اي فوالا لا جينواز بعد ما طابت شوفوا شحال على بال، نروحو نرحيوها. اي زدت لها هنايا ان بو دو فاني. نجو نخلطوها مع لا كريم او بور. نخلطو باغ بوتيت كونتيتي باش ما تغلبناش. هنا صدمت عليا النحله، جو نسي با علاش، سي سيغمون لودور تاع لو سيرو اللي جابتها. اي فوالا اون فوا طمنا هكذا ونقدروا نديرو دي بول نحبسو. هنايا درت لها اون بول دو 25 غرام، ودرت لها ان بو دو كراميل. انا استعملت الكراميل تاع لو كوميرس ونعاود نغلق عليه. En fait, هنايا je voulais utiliser de la purée d'yozo mais j'ai changé d'avis. هنا لا بات داموند بعد ما بردت لي وزنتها دي بول تاع 35 غرام. ديزولي هنا هرب لي الكادر مي جو سوي جوست اون تران دو ليطالي بين يدي. دونك الحبه تاع 30 غرام نفتحها على قيس يدي، نفتحها جوست على قيس يدي، اي نحط حبه تاع لا فارس ونعاود نغلق عليها. جو سير بيان اي نديرو هكذا دو جولي بيتيت بول. تقدروا تزيدوا لها في لا كونتيتي. انا جو تروف كو سي اسي سوفيزون بوغ حبه غاتو هكذا. هنايا بهاد التبتيقه هذه هاد الكوبات اللي معروف اون فيان انغولي الحبه تاع المندرين فوق منه باش يجيها هذاك لي في مشتي. نديرو كامل لا كونتيتي. بوغ لا بات داموند الخضراء نجي نقطع وريقات صغار
بالموس. اذا عندكم الطابع تقدروا تستعملوه تاعي جو نسي با وين هرب. ce genre de truc franchement نشري منهم مليار ما نلقاهمش. اي فوالا هنايا بان كوردون ولا بان بيكا بروشيت نجي ندير ان بوتي ترو، نجي ندير لي ستري كيما راكم تشوفوا كامل لو تور تاع الحبه تاع المندرين. اي في هذاك لو ترو ندخل هذيك الوريقه تاع لا بات داموند. نجي نحط هنايا ان بو تاع كوت سوريز. اي فوالا درك عندي جو ناكري تقدروا ما تستعملوهش، سي جوست بور لا ديكوراسيون. نجو نحطوهم في هاد لا دونتيل ولا لو تول هدايا راهم متوفر بارتو. اي في كيسات تكون دو بريفيرونس اوني باسكو هذيك لو تول il est déjà assez chargé. Voilà ce que ça donne pour le résultat final. هكذا نكونوا كملنا لا روسيت تاع نهار اليوم. جيسبر كو عجبتكم اي كو فوز الي ليسيي ولا سيتوها. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في ان كومونتير، ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو لا فيديو اذا عجبتكم. هنا ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو غدوه ان شاء الله افيك اون نوفيل روسيت.